Azizum Maulana Muhammad Mufti Sahib Damat Barakatuhu yang kami Madrasah Zinatul Barat Gunung Darat देना चाहता हूँ। सुनाओ नगमे कुरान को हम बेदार हो जाए, सुनाओ नगमे कुरान को हम बेदार हो जाए कि अंधेरों से निकल कर साहिब गवार हो जाए। मौलाना रसूल साहब दामत बरकातुहू तशरीफ लाए और कुरान पाक की तिलावत से हमारे गुनाह को माफ से बर्बाद कर दो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء
ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Masyaallah, Maulana Muhammad Barakatuh Menteri Nazmi kami berbagi pengawasi kembali tuanku mendengar terlalu Allah Taala si doa